عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم. يا رب يعود عليكم باليمن والخير والبركات. معاكم أميرة من قناة جمالك طبيعي مع أميرة. جايه لكم النهارده ان شاء الله بوصفة جديدة. نعمل مع بعض كريم. الكريم ده بيساعد على تقليل ظهور الشعر مرة تانية، وان شاء الله مرة في مرة هتستخدميه انت من نفسك هتلاقي الشعر بدأ يخف معاكي. بس هو عايز مواظبة شوية. وعايزه اقول لكم ان الكريم ده والله نتيجته فعالة جدا، وانت هتحسي من اول استخدام. يعني مثلا انت دلوقتي عملتي ازالة شعر باي وسيلة انت عايزاها، سواء سويت، سواء آه، كريمات، سواء ليزر، سواء سلكبيل، اي حاجه من دول. المهم ان بلاش الشيفنج احنا كده كده عارفين ان هي ما بتقعدش يومين ثلاثه وبتطلع، فالكريم مش هيعمل اي نتيجه معاه. الكريم ده يا حبايبي اسمه كريم السعد. تمام. هقول لكم دلوقتي ان شاء الله هنعمله مع بعض ازاي وبطريقه بسيطه، والمكونات كلها في البيت، ومش هيكلفكم حاجه يعتبر، وهيبقى معاكم مداوم. مجرد ما تعملي ازاله للشعر هتستخدميه وهتفضلي ماشيه عليه بعد الازاله. تمام. يعني انت دلوقتي مثلا عملتي ازاله مثلا للشعر النهارده في المكان اللي انت عايزه تشيلي منه الشعر او تقليلي الظهور فيه، هتستخدمي الكريم كل يوم لحد ميعاد الازاله التانية. وسهل ان انت حتى هنعمل منه علبه، لو حبيتي تكبريها براحتك. هنعمله في البيت مع بعض وهوريكم دلوقتي ان شاء الله مكوناته. اول حاجه هنجيب علبه فاضيه، عندك اي حجم انت عايزاه. تمام. انا هقول لكم على المقادير للعلب الصغيره، وانت لو عايزه تضاعفي الكميه مفيش اي مشكله. تمام. هنعمله مع بعض وبعدين هقول لكم فوائده ايه مع بعض وبيعمل ايه، وهنستخدمه زي ما قلت لكم بعد كل ازاله، وهقول لكم برده شويه تفاصيل عنه. اول حاجه هناخد معلقه فازلين طبي اهي. اهي يا حبايبي الفازلين ده هناخد منه معلقه في العلبه اهي، معلقه. تاني حاجة هنضيفها عليها ناخد معلقتين من زيت السعد اهو. اهو يا حبايبي زيت السعد ده موجود عند العطار، موجود الازازة عاملة 10 جنيه. تمام. هناخد منه معلقتين على معلقة الفازلين اللي احنا حطيناها اهي يا حبايبي. العلبة اهي هناخد منه معلقتين، ممكن اهو بالغطا. تمام اهو. وهناخد كمان معلقة. تمام كده حطينا بالظبط غطيين على معلقة الفازلين. تمام كده. هنقلبهم دلوقتي كويس اهم يا جماعة، اللي طبعا اكيد واضحين عندكم في الكاميرا. هندوبهم مع بعض كويس بحيث ان هما يبقوا زي الكريم بالظبط. وهقول لكم على التالت مكون معانا. بصوا يا حبايبي، اول حاجة طبعا احنا عارفين الفازلين بيعمل على ترطيب حلو جدا جدا للبشرة. مننا كتير عنده حاجة اسمها جلد الوزة. تمام. وبتضايقوا الموضوع دوت، وبيلاقي الشعرايه طالعه متنيه تحت الجلد وما بتبقاش مستحبه خالص. هقول لكم النهارده ان شاء الله هنعالجها ازاي مع الكريم ده، لان هو مع الاستخدام هتلاقي الشعرايه نفسها قلت، فما بقتش تطلع متنيه تحت الجلد، وما بقتش عامله زي حبيبات او بثور. دي بتضايق ناس كتير جدا. تمام. انا دلوقتي اهو اتقلبته خالص. بصوا بقى عباره عن كريم اهو، شايفينه؟ تمام. هنقلبه كويس يا حبايبي كده. تمام. يبقى حطينا معلقه فازلين كبيره عليها معلقتين زيت سعد. تمام كده. كده تمام يا حبايبي، كده قلبناه كويس جدا اهو. تمام. تالت حاجه هنحطها معانا، بصوا بقى، كتير طبعا انا كتير مننا عارفين حاجه اسمها ملح الحليب. ده بيبقى خاص بالجسم وبالحمام المغربي. هناخد منه معلقه. ويا جماعه اللي ما عندوش ماء، ثواني. عارفين ملح الحليب ده طبعا يا جماعه، في منكم عارفه كتير. هناخد منه معلقه صغننه. الملح ده بيساعد جدا برضو على عدم ظهور الشعر. اللي ما عندوش يا جماعه او مش متوفر عنده ملح الحليب يحط ملح طعام. تمام. احنا كده اخدنا معلقه، وحطينا معلقه فازلين، معلقتين زيت سعد،
معلقه ملح طعام او ملح حليب، ده او ده عندك المتاح. تمام. رابع حاجه معانا زيت المسك. تمام يا حبايبي اهو، زيت المسك. اللي مش متوفر عنده زيت مسك ممكن يحط بشر مسك، اللي هو المكعبات ده اهو. يعني يا اما زيت مسك يا اما بشر زيت مسك، مفيش ده ولا ده، ممكن يحط معلقتين زيت ليمون. شايفين انا بسهلها لكم والله، عشان ايه ما تتأيدوش بحاجه معينه ما تبقاش موجوده عندكم. تمام. انا عشان عندي الثلاث انواع، فانا هحط زيت المسك. بصراحه ريحته حلوه جدا، عجباني انا شخصيا، وريحته عامله زي البرفن، فهتعجبكم جدا جدا. تمام. هحط منه قد غطا اهو. واعملوا الكريم ده والله يا جماعه تحفه. بصوا اهو، شايفينه؟ تمام. اخر حاجه معانا يا حبايبي هنحط معلقه شبه مطحونه، ودي بقى السر والمعجزه في الموضوع كله. الشبه دي رهيبه رهيبه في عدم طلوع الشعر وتاخيره لفتره كبيره. هناخد برضو منها معلقه اهي يا حبايبي اهي. تمام. زي ما قلت لكم، حبيت تضاعفوا الكميه زي ما انتوا حابين، ماشي. عايزه تعملي عبوه كبيره تفضل عندك فتره زي ما انت حابه. هنقلبه كويس جدا. كده احنا قلنا على الوصفه كامله. تمام. الوصفه دي زي ما قلت لكم بتاخر طلوع الشعر. هنفضل بس اهم حاجه يعني يتضرب كويس عشان الملمس بتاعه يبقى كريمي خالص. عملتي زي ما قلت لك ازاله النهارده او بكره وقت ما تحبي، من بعدها هتفضلي تستخدمي الكريم وهتحطيه كده اهو. بصوا يا جماعه على الايد وحركات دائريه، هتحسي بملمس الملح بس هيدوب معاكي على طول كده اهو وكده اهو في المكان اللي انت عايزه، ما يطلعش فيه ازاله تاني. هتحطي منه كل يوم لحد ميعاد الازاله التانيه، او حبيتي تريحي يوم ويوم، حبيتي تحطي اسبوع واسبوع، لا. المهم ان انت بعد كل ازاله لازم يتحط عشان يديكي معاكي نتيجه حلوه جدا. وانا حطيت الزيوت العطريه يا جماعه عشان يبقى الكريم مستحب، عشان ريحه الزيت السعد نفاذه شويه. فالروايح دي عايزه اقول لكم ان هو بقى ريحته تحفه. استخدموه يا حبايبي وقولي لي نتيجته عامل معاكم ايه. وان شاء الله باذن الله هيعجبكم والله العظيم. لانه هو في حاجات كتير جدا بتقلل طلوع الشعر وبتوقف نموه. مع الاستخدام انتوا هتلاحظوا الفرق. يا رب اكون كنت خفيفه على قلبكم. ويا ريت اللي ما اشتركش في القناه يشترك وتفعلوا زر الجرس. طبعا ده رجاء مني ليكم. ويا رب يخليكم ليا وما تحرمش منكم يا احلى متابعين في الدنيا. اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.